درست او بتدرس لسه الطب وعايز تيجي تشتغل في بريطانيا بعد ما تخلص دراستك، سواء في مصر او في اي بلد عربية او من اي بلد انت بتدرس فيها، عايز تيجي تعادل الشهادة بتاعتك هنا في بريطانيا عشان تقدر تشتغل وتحصل على فرص عمل هنا في بريطانيا بدون ما تحتاج لاعادة دراسة الطب من اول وجديد، متجوز كمان ومعاك اسرتك وعايز تجيبها معاك وانت جاي هنا بريطانيا لما تحصل على فرصة عمل هنا، او يا عم حتى لو انت متخرج من كلية الطب ومجموعك او تقديرك مش اللي هو قوي، او يا عم متخرج بالعافية شوية او ناجح يعتبر بالزق يعني في كلية الطب ومش معاك تقدير عالي، فبرضو الفيديو دوت ليك لو انت عايز تيجي تشتغل هنا في بريطانيا وتحصل على وظيفة في مستشفى من المستشفيات البريطانية وبراتب كويس ان شاء الله. فتابع الفيديو دوت النهاردة علشان انا جاي معاكم النهاردة اتكلم مخصوص عن موضوع معادلة الاطباء في بريطانيا من حيث اوراق ومواقع ووقت وفلوس وسفر وفيز وكل حاجة ممكن تيجي في بالك لما تفكر في موضوع المعادلة وانك تسافر وتشتغل هنا في بريطانيا، سواء انت مصري او عربي او حتى دارس في بلد مش عربيه او مهما كان. فالفيديو دوت هتلاقي فيه كل التفاصيل ديت ان شاء الله والاوراق وكل حاجه، وكمان ضايف فيه في الاخر نقطه نصايح وخبرات، علشان انا قبل ما اعمل الفيديو ده اساسا يعني رحت قعدت مع كذا دكتور مصري ومن جنسيات تانية وجم من كذا بلد ونقلت ليكم تجارب ونصايح كمان منهم شخصيه علشان انقل لكم الصوره كامله، سواء بقى حاجات سلبيه او حاجات ايجابيه. الفيديو دوت هيكون مليان جدا بالمعلومات، فتابع معايا بقى الفيديو دوت لحد الاخر علشان ان شاء الله تخلصه وانت عارف كل حاجه عن الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم، وهنبدأ في الفيديو بتاع النهاردة. بس حبيت اقول لكم الاول الفيديو هيكون متقسم ازاي، لان الفيديو دوت هيكون طويل شوية لان انا حاولت اجمع لكم كل المعلومات اللي انتم محتاجينها. فاول حاجة هنتكلم عن موضوع الحاجات اللي هي الرسمية والشرح الطبيعي اللي هو مثلا انت هتوثق شهادتك ازاي. بعد كده هنتكلم عن موضوع الجزء الاول من الاختبار اللي هو بلاب 1، وفي بعد كده بلاب 2، وبعد كده مثلا ازاي اساسا بقى تحصل على المزاولة وازاي تقدم وتعمل اللي هو الريجستريشن، وبعد كده ازاي تقدم على شغل، وبعد كده هندخل في موضوع المرتبات والمعيشه، وبعد كده كمان هدخل لكم في الاخر عن نصايح جايه من الدكاتره نفسهم اللي عايشين هنا بقالهم سنين سواء ايجابيه ولا سلبيه، وكمان هقول لكم الموضوع يكلف ايه في حدود كام يعني من تجاربهم الشخصيه، وبرضه هقول لكم على اسئله برضه بتيجي في دماغكم واجاوبكم عليها. فتابعوا الفيديو دوت لحد الاخر عشان هو كل جزء اهم من الجزء اللي قبله، وبرضه في معلومات واسماء وارقام وحاجات من دي كتيره هقولها مهمه جدا، فيا ريت لو معاك مثلا ورقه وقلم او حتى موبايل او حاجه تسجل فيها معلومات من الفيديو دوت ان شاء الله. وما تنساش طبعا تشترك في القناه او تعمل لايك للفيديو عشان دوت بيساعد الفيديوهات بتاعتي والمعلومات دي توصل لناس كتيره وناس كتيره تستفاد بيها. اول حاجه ابدا معاكم فيها كده ببساطه، انت يا عم واحد دلوقتي دكتور خلصت شهادتك ولا كليتك دلوقتي من مصر ولا من البلد عموما اللي انت بتدرس فيها وخلصت الامتياز، ودلوقتي يلا انا جاهز ايه للشغل وعايز اعرف هروح فين ولا هاجي منين والحاجات دي كلها. اول حاجه هقول لك على الموقع دوت انت هتوثق فيه شهادتك، تمام؟ وركز معايا على كل موقع اقوله عشان هنرجع له في وقت تاني او متاخر في الفيديو دوت ان شاء الله، وهو موقع ECFMG، هتلاقيني كاتبه هنا كده في الفيديو. والموقع دوت اللي انت هتبعت فيه شهادتك وتوثقهم علشان كده تكون جاهز. تمام كده يا معلم، انت يعتبر وثقت خلاص شهاداتك ويعتبر نقول انت جاهز مثلا علشان تدخل في الايه في الحوار بتاع المعادله. تمام، قبل برضو ما ندخل في حوار المعادله في اختبار لغه. طبعا عارفين ان ايه الايلتس اللي بيطلبوه هنا عالي جدا، والايلتس صعب قوي على ناس كتيره، ففي اختبار الدكاتره هنا نصحوني بيه وهو مقبول اسمه OET. ركزوا معايا في الاسامي ويا ريت تكتبوا OET. الاختبار دوت معمول عادي لبتوع الطب البشري والاسنان والصيدله والتمريض تقريبا، ودوت مقبول بيه هنا في بريطانيا. طب ليه الدكاتره بينصحوني بيه؟ لان هو اسهل بكتير من اختبار الايلتس. تمام، هو ممكن غالي شويه بس هو اسهل بكتير يعني من الاختبار بتاع الايلتس. طب ايه الفرق يا ادم بينه وبين الايلتس؟ الفرق يا عم هو ان المقالات والليسننج واغلب الحاجات اللي فيه بتكون اكتر عن المجال الطبي، فانت تسمع حوار مثلا بين مريض ودكتور او عمليه او حاجه، فالموضوع ايه لينكد ليك المجال بتاعك اكتر يعني. بس عموما بيقولوا ان هو اسهل بكتير. طب ايه يا ادم عشان ننجح فيه ولا ايه المجموع المطلوب؟ انك تجيب فيه كل بند فيه مش اقل من سكور بي. لو انت بتتفرج على الفيديو دوت من مصر فانت عندك مركزين او 2 سنتر، واحد في القاهره وواحد في الاسكندريه، ودولت بيعملوا الاختبارات. لو انت بقى حتى بره مصر او جوه مصر وعايز تحجز الامتحان، انت عموما اكتب الاو اي تي سنتر مثلا اكزام ولا حاجه، وهتلاقي اقرب مركز ليك تروح تختبر فيه، ويبقى كده انت جاهز معاك شهاده اللغه.
بعد كده بقى تدخل على موقع نقابة الأطباء هنا، وركز قوي في الموقع ده عشان هو أهم موقع النهاردة. الموقع دوت هو اللي هنعمل منه الاختبارات والحجوزات والتقديم، وهو اللي هيديكم المزاولة، وهو اللي هيفضل معانا لحد آخر الفيديو. الموقع دوت اسمه GMC. تمام. هحاول احط لكم ان شاء الله كل المواقع اللي انا بقولها برضو عشان اسهلها عليكم تحت الفيديو هنا او في كومنت من الكومنتات. المهم تدخل على موقع الوزاره دوت وتعمل اكونت كانك عادي بتدخل على فيسبوك او جوجل او ولا حاجه، وبتعمل اكونت تدخل وتحط بياناتك الشخصيه، بس طبعا مش تملاها اي كلام، لا تحط بياناتك الصحيحه وتركز في كل معلومه بتحطها في الموقع ده. انت حطيت بياناتك، بتبدا تسمي الله بقى رحلتك في موضوع المعادله وتحجز اختبار بلاب 1. تمام. ده الجزء الاول من المعادله، والاختبار ده يا عم يعتبر اسهل بكتير من البلاب 2 اللي هو الجزء الثاني اللي هنحكي عنه بعد الجزء ده. الجزء دوت عباره عن ايه؟ اختبار MCQ نظري يعتبر، وبحوالي 200 باوند وحاجه. لما بتيجي تحجز للاختبار دوت تقريبا الميعاد بيجي لك بعد شهرين 3، ممكن قبل كده ممكن بعد كده، على حسب الظروف او الوقت اللي انت بتحجز فيه خلال السنه. وزي ما قلت الدكاتره قالوا لي ان الاختبار دوت صعب انك تعديه، ومحتاج تحضر له قبلها مثلا بشهرين 3، مش اللي هو ايه فتره كبيره قوي يعني، وان شاء الله تقدر تعديه. عموما برضو درجه النجاح المطلوبه في الاختبار دوت وهو تكون فوق 75% تقريبا، اوقات تقل او اوقات تزيد على حسب المتقدمين معاك. عامله حاجه كده زي التنسيق، يعني لو كله مجاميعهم عاليه قوي فياخدوا ايه الرقم يكون اعلى شويه، بس هم قالوا لي كافريج يعني بيكون تقريبا عايزين نتيجه فوق 75%. ممكن اقل من كده ممكن اعلى من كده، انا بحاول اقول لكم بس ايه افريج عشان تكونوا عارفين كارقام وعارفين ايه اللي رايح وايه اللي جاي وفاهمين ايه الدنيا. يعني الامتحان دوت بتروح للسنتر وتمتحنه. لما بتحجز انت بتشوف اقرب سنتر ليك او السنتر مناسب معاك وتمتحنه. وطبعا لو انت عايز اساسا ميعاد اقرب ولا حاجه انت تحاول تشوف ايه مثلا بلد تانية مدينه تانية حاجه، في ناس بتسافر مخصوص علشان ايه تاخد ميعاد اقرب ولا حاجه، والنتيجه بتاعته بقى بتطلع بعد حوالي شهر ان شاء الله وتكون ناجح يعني واخدت الدرجه اللي انت عايزها. تمام كده يا دكتور، انت يعتبر خلصت مثلا الاختبار الاول ومعاك النتيجه والحمد لله نجحت. ندخل بقى على الوحش الكبير هو بلاب 2. انت دلوقتي بقى محتاج تجهز للجزء الثاني من الاختبار وهو الاختبار العملي واللي هو بيسمى بلاب 2. الاختبار دوت اكبر مشكله فيه انك بتختبره هنا في بريطانيا، مش بتختبره في بلدك عشان هي معادله بريطانيه. تمام. المهم انت بتحجز من على نفس الموقع بتاع GMC اللي انا قلت لكم احفظوه علشان هيفضل معانا، اللي هو بتاع نقابه الاطباء. تدخل تحجز من عليه الاختبار الثاني اللي هو بلاب 2. والاختبار ده يا جماعه ثمنه حوالي 1000 باوند استرليني، غالي. والمشكله هنا يا جماعه والاصعب مش في موضوع الامتحان قوي على قد ما هو موضوع انك تيجي علشان تكمل المعادله. علشان انت اساسا تيجي تكمل اللي هو بلاب 2 ده انت بتقدم على فيزا بنفسك، مالكش دعوه باي مثلا شركه ولا مستشفى تدعمك ولا حاجه. بتقدم على فيزا سياحيه لبريطانيا، يا دوبك بس بتختار في خانه فيها ان الفيزا نوعها بلاب 2. تمام. او للهدف اللي هو بتاع بلاب 2 انك جاي تكمل المعادله، بس بتحتاج اوراق الفيزا السياحيه عادي، انك يكون معاك كشف حساب بنكي 6 شهور ويكون في حركه كويسه وارقام كويسه، وبرده موضوع انك تكون شغال وتقدم HR ليتر من مكان الشغل بتاعك، والحوار دوت اللي هو بيطلب في اي فوره لما بتيجي تقدم فيزا سياحيه يعني. وفي ناس بترفضه، يعني في ناس اللي هو بيكونوا حاجزين الامتحان ولا قدر الله بيترفضوا، بس اغلبهم بيقدم تاني واغلبهم الحمد لله بيتقبل. الموضوع صعب وطويل بس عايز اصرار وعزيمه كبيره، خليك متابع معاه لحد الاخر يا بطل وانشف كده. طب انت يا عم قدمت على الفيزا واتقبلت الحمد لله زي اغلب الناس وخلاص المفروض جاي هنا بريطانيا. طب ايه يا ادم انا هاجي انط في الامتحان على طول؟ بص، في دكاتره قالوا لي ان هم راحوا تبع اكاديميات خاصه. طبعا الاكاديميات ديت بتعرض ان هي بتعمل لك تدريب على الاختبار العملي دوت من قبلها بفتره، بيكون في حدود مثلا 20 يوم ولا حاجه، وبيدفعوا في حدود 600 باوند. في اكاديميات اغلى بكتير، في اكاديميات اقل ولا حاجه، بس هو دوت ايه رقم حد دفعه يعني من الدكاتره اللي ساعدوني في الفيديو ده. بس عموما مش كله بينصح بيها قوي، في ناس شكروا لي في الاكاديميات وفي ناس مش عارف شتموا لي فيها، وواضح ان الموضوع هنا مثير للجدل شويه، ان في حاجات منهم بيساعدوا في مثلا اكاديميات سمعتها حلوه او وحشه او كده، فمش عارف. المهم تخلي بالك وانت ايه تختار. بس في دكاتره قالوا لي ان موضوع الاكاديميات ساعدهم هنا ان هم يعني ايه يجتازوا الاختبار بسهوله شويه عشان هم اخذوا تدريب كتير. وبرده في انت لو مش عايز تشتغل مع الاكاديميه، لو كتبت بس في جوجل يعني بلاب 2 هتلاقي ماتيريالز كتيره تساعدك سواء على اليوتيوب ولا جوجل ولا حاجات، وتقدر تشتغل على الموضوع بنفسك من قبلها مثلا بشهرين 3 او على حسب الاجتهاد اللي انت هتحطه في الموضوع دوت. بس انت يعني في دكاتره كتير
بييجوا وبيدخلوا اختبار ويعدوا بنفسهم بدون ما يحتاجوا اكاديميات، وفي برضو دكاتره بيحتاجوا الاكاديميات. الموضوع يرجع ليك انت، انا بقول لك على كل حاجه متاحه سواء حلوه ولا وحشه ولا حاجه. وفي برضو موضوع انك تقدم على حاجه اسمها موك اكزام، اللي هو مثلا اختبار تدريبي، حاجه مش رسميه يعني، وده بيكون بحوالي 100 باوند. بس خليك عارف انك خلال الفتره اللي انت تقعدها هنا في بريطانيا، سواء انت مقدم مع اكاديميه تتدربك قبل الامتحان ولا مش مقدم، انت عموما بتقعد في سكن على حسابك. تمام؟ السكن هنا غالي جدا، فهو السكن هنا بيكون على حسابك، والفيزا على حسابك، كل حاجه على حسابك، هتدفع يعني هتدفع. طب يا عم ادم، الامتحان دوت عباره عن ايه؟ ركز معايا كده. الامتحان عباره عن انك بتدخل في مكان، تمام؟ مكان عباره عن 16 اوضه، وعلى كل باب اوضه، تمام، قبل ما تدخلها مكتوب مثلا عليها العلامات او الحاجات اللي المفروض اللي انت تعرف بيها تشخص المريض. فانت بتشوف مثلا تقرا الحاجه من بره، تدخل الاوضه على المريض، المفروض تشخصه وتعالجه بناء على الحاجات اللي انت شفتها، ومفيش وقت معاك كتير. انت يا دوب معاك لكل اوضه واحده 6 دقائق بس، تمام؟ فانت لازم ايه، تكون يعني سريع البديهه وبتاع، وانتوا فاهمين يعني شغلانه الدكاتره كلها ضغط. بس ان شاء الله بتدريب من قبلها بكتير ان شاء الله يكون الموضوع مش صعب قوي عليك. يعني من كلام كذا دكتور قالوا لي ان النجاح في الاختبار دوت مش صعب قوي، بس هو محتاج اجتهاد شويه، وبالذات لان الموضوع اساسا عليه تنافس كبير. انت متخيل بقى لما بتيجي هنا بيكون بقى تنافس ايه، من جنسيات كتيره، من قارات اساسا كتيره مختلفه، جايين هنا علشان يعادلوا ويشتغلوا كدكاتره هنا في بريطانيا. فالموضوع فيه تنافس شديد، بس انت ان شاء الله قدها وحش ان شاء الله وتعديه. يعني بعد الامتحان بينفع ترجع بلدك لو عايز، او تفضل لو عايز. انت كده كده اساسا الفيزا بتكون 6 شهور، وليك تقريبا 3 شهور تقعد فيهم ولا حاجه. فانت لو عايز تقعد مثلا تستنى النتيجه، لو عايز ترجع مضطر عشان شغلك ولا حاجه، دي حاجه اللي هو ايه، عايده ليك او راجع ليك انت يعني. بس انت برضو لا قدر الله اترفضت ولا حاجه، انت تقدر تقدم على اختبار قريب، لان انت كده كده معاك بقى الفيزا بتاعت بريطانيا. وفي بيكون بعض الناس اساسا كنسلوا الميعاد بتاعهم، ففي بعض الاوقات تدخل على السيستم تلاقي اختبار مثلا بعد بكره، بعد كام يوم ولا حاجه، اللي هي المواعيد الملغاه ديت، تلحق منهم حاجه، وانت كده كده قاعد هنا في بريطانيا، وتكرر محاوله الامتحان ديت. وانت اساسا لو تابع لاكاديميه، فانت المفروض الاكاديميه بتفضل معاك لحد ما انت تعدي الاختبار، عشان لو سقطت فيه ولا حاجه. انت دلوقتي خلصت الاختبار والحمد لله نجحت، وبقى معاك بلاب 1 وبلاب 2، انت كده واحد جامد، والمفروض ايه، خلاص يعني شبه معادل شهادتك يعني. فانت ايه الخطوه اللي بعدها؟ ما تسيبنيش يا ادم عايم، تمام؟ ما تقلقش، انا معاك لحد ما تيجي هنا ان شاء الله بريطانيا، ما تقلقش. المهم هتدخل على الموقع اللي انا ذكرته في اول الفيديو، اول موقع خالص، اللي هو ECFMG، تمام؟ اللي انت وثقت فيه شهادتك الاول. دلوقتي انت هترفع بقى شهاداتك وتعادلهم، انت معاك بقى الاختبارات الحمد لله، والموضوع بياخد تقريبا من اسبوع لاسبوعين، وان شاء الله شهاداتك بتتعادل، وانت كده يا عمي جاهز ترجع بقى لموقع النقابه، وانت ايه بقى، فخور كده بنفسك علشان تتسجل انك دكتور رسمي. طب انت خلاص يا عم دلوقتي الحمد لله استلمت معادله شهاداتك والدنيا بتاعتك جاهزه، ترجع لموقع GMC بتاع النقابه وترفع عليه شهاداتك بقى اخيرا، وخلاص انت يعتبر دلوقتي هتجهز لاخر واهم خطوه، وهي خطوه الريجستريشن. تمام؟ انت بتدخل على الموقع وترفع الشهادات بتاعتك بتاعه المعادله وشهاداتك المصريه والحاجات ديت والاختبارات اللي انت عملتها. المهم بقى وتقدم على الريجستريشن. انت خلاص كده هتبدا رحلتك او طريقك هنا للشغل هنا في بريطانيا كدكتور ان شاء الله. انت عشان تاخد المزاوله هنا في بريطانيا لازم تعمل ريجستريشن، مش انت تخلص امتحانك وتركن كده وخلاص، لا، كمل الطريق لحد الاخر. المهم الخطوه ديت سهله يعني ان شاء الله، بس محتاجه منك حرص كويس انك تملى المعلومات كويس جدا. ويا ريت لو في دكتور مثلا مر بالتجربه من قبلك يعني ايه، تاخد منه نصايح او يساعدك في الملء، او لو انت هتعملها بنفسك تركز بس ان المعلومات بتاعتك تكون مليها كويس، مش تملى بس وخلاص عشان تعدي الصفحات وتدوس تسجيل وخلاص. لا، ركز في كل خانه انك تملاها بالمعلومات المناسبه. تمام؟ وبرده ركز ان هم ممكن اساسا يعني يوقفوا الموضوع او ما يقبلوش الريجستريشن بتاعك، ويتواصلوا معاك يقولوا لك احنا عايزين مثلا شهاده كذا كذا، او عايزين ورقه مثلا فيها كذا كذا. فركز برضو ان هم لما يطلبوا منك حاجه انك تديهم الحاجه الصحيحه لحد ان شاء الله ما يوافقوا عليك وتاخد المزاوله في بريطانيا. والف مبروك عليك يا دكتور. هم برضو المفروض ما بيطولوش قوي في موضوع المده بتاعه الرد دي، وبياخدوا في حدود اسبوعين يعني، ممكن اقل وممكن اكتر. بس المهم تخليك متابع الموقع وايميلك وكده، عشان لو في حاجه طلبت منك، او عشان ان شاء الله لما يبعتوا لك القبول وتاخد المزاوله. بس ثواني، قلت لك هتدفع يعني هتدفع. قبل ما تاخد موضوع المزاوله ده المفروض بتدفع حوالي 450 باوند بعد الريجستريشن او مع الريجستريشن يعني. المهم ال 450 باوند دولت ينفع تدفع بس منهم 200 لو انت قاعد في مصر او في بلد يعني فقيره، هم بيسموها ايه، لو انكم كانتريز وكده. فانت تقدم انك في دوله من الدول ديت، وانك تدفع 200 بس ان شاء الله، وتوفر يعني 250 باوند كده يا عم. انت خلاص كده مبروك عليك.
عليك، انت مخلص والمفروض انت جاهز لسوق العمل في بريطانيا كدكتور. سوق العمل في بريطانيا المفروض يعني صعب شويتين، بس من وقت البريكزيت وكده وبريطانيا خرجت بره الاتحاد الاوروبي في طلب اكتر يعني على العماله وبالذات الدكاتره وكده، فانت محتاجينك، بس في نفس الوقت انت محتاج مجهود كبير جدا وانك تقدم على فرص كتيره. فانت مش تقعد كده يا عم رجل على رجل وتقدم لك على شغلانه شغلانتين وتقول خلاص انا ايه هيجولي، لا انت لازم تقدم على شغل كتير، على فرص كتيره، سواء في انجلترا ولا اسكتلندا ولا ويلز ولا كذا بلد يعني، علشان يجي لك اوفر، او حتى يا عم يجي لك اكتر من اوفر. فبالتالي مثلا تقارن ايه مدينه بمدينه، عشان عندك مثلا اوفر من المدينه دي واوفر من المدينه دي، فالموضوع بالنسبه لك يكون احسن شويه يعني. طب يا عم ادم نقدم شغل على اي مواقع؟ عندك انديد وعندك لينكد ان وعندك جوب تراكس وعندك NHS جوبس وفي مواقع كتيره يعني تانية، بس دول تعتبر المواقع اللي هي اهم مواقع اللي هتلاقي فيها فرص عمل كتيره، وان شاء الله هتحصل على فرص يعني ايه منها يعني، بس انت تقدم على فرص كتيره جدا. تمام يا ادم، انت دلوقتي قلت لي على موضوع الشغل وعمالين ندفع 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 من اول الفيديو، عايزين بقى ايه نبل رقنا كده شويه بفلوس. قول لنا ايه الارقام بتاعه المرتبات بقى ايه عندك في بريطانيا بتاعه الدكاتره؟ بص يا عم، موضوع المرتبات اول حاجه كده هصدمك بيها وصدموني بيها الدكاتره وصدمت فيها لما دورت فعلا في جوجل وكده، ان مرتبات الدكاتره في انجلترا اقل من ويلز. تمام؟ طب هتقول لي ليه؟ عشان يا عم ويلز اساسا الناس مش بتتشجع تيجي هنا، عشان هنا مفيش مثلا مسلمين وعرب كتير قوي غير في الجنوب مثلا كارديف وسوانزي، بس في اغلب المدن بتكون قرى صغيره شويه ومش بيكون فيها خدمات بقى وشوبينج سنترز وحاجات يعني ايه كبيره واو زي مانشستر ولندن والاماكن دي. فعموما الحكومه اللي هنا بالذات بتاعت ويلز بتشجع اكتر ان الاطباء يجوا هنا لويلز علشان الطلب على ويلز اقل من الطلب على انجلترا. فعموما مثلا هتلاقي الطبيب مثلا الجونيور دكتور في انجلترا بمرتبه بيبدا مثلا من حوالي 32 34 الف في السنه وطالع، لكن الجونيور دكتور هنا في ويلز بياخد من حوالي 40 الف لمثلا 45 او 47 الف ما شاء الله في السنه. وعندك السينيور دكتور بقى بياخد له من 51 مثلا 60 الف، والكونسلتنت بقى ما شاء الله اللي هو اكبر مرتب يعني اللهم لا حسب باخد من حوالي 80 ل 90 الف. بس طبعا ما تنسوش ان في ضرايب بتدفع، يعني مثلا اللي هو الجونيور دكتور اللي هو مرتبه من 40 لحاجه و40 ده مثلا بيدفع حوالي 20% تاكسز وكده. كل ما المرتب ما يكبر كل ما النسبه بتاعه التاكسز بتعلى برضو، بس لا يزال المرتب كويس. بس برضو لازم تعرفوا ان الارقام دي مش بتكون صافيه ليكم، في فلوس بتتاخد منها ضرايب للبلد يعني. طيب تمام، احنا كده يعتبر خلصنا الشرح الرسمي اللي هو بتاع الايه الاوراق والحاجات دي كلها والارقام والحاجات اللي انت ممكن تلاقيها في اي مكان تاني، بس انا حاولت اقولها لك بشكل بسيط. بس النقطه بقى اللي انا معودكم فيها هنا على القناه، او لو انت لسه بتتفرج عليا جديد مثلا، انا دايما بحكي القوانين والشروط والحاجات دي، وبزود في كل فيديو عن اي حاجه بحكي عنها نصايح وخبرات من تجارب انا الشخصيه او تجارب ناس مروا بالموضوع نفسه، علشان تكتسبوا خبره سنين وانتوا لسه ما بداتوش في الطريق. وطبعا يعني ربنا يبارك لهم الدكاتره اللي كملوا معايا المعلومات لحد الاخر وادوني نصايح وادوني كمان من خبراتهم والسنين اللي قضوها في الطريق دوت عشان يوصلوا هنا، والسنين اللي قضوها يعني وهم عايشين هنا في بريطانيا. فاول نصيحه واول حاجه يا جماعه لازم تعرفوها وهم قالوها، ان الطريق طويل وصعب جدا. لو حد قال لك سهل هيكون بيضحك عليك، الموضوع طويل وصعب ومرهق وبدنيا وجسميا ونفسيا وماديا كمان جدا. يعني بيقول لك مثلا مينيمم كده تدفع في الطريق دوت مش اقل من 5000، ممكن الموضوع دوت يطلع لحوالي 10000 باوند مثلا استرليني. بس طبعا المبلغ دوت مش بيكون من جيبك انت بس في لحظه واحده، لا الموضوع دوت عادي بيتقسم على شهور يعني خلال الايه المعادله، مره تدفع الاختبار الاول مره تدفع الاختبار الثاني وهكذا. برضو في دكتور نصحني يا جماعه انك لو مش مقتدر ماديا وانت ماشي في الموضوع دوت، بس لسه برضو نفسك تيجي هنا بس شايف ان الموضوع مستحيل انك تدفع المبالغ دي وتمشي في الطريق دوت، بينصح ان انت تسافر الخليج، عشان السفر والشغل في الخليج مش بيحتاج البهدله بتاعه المعادله دي، والمرتبات في الخليج طبعا احسن بكتير من البلد العربيه اللي هي مصر مثلا او ليبيا والسودان ولا اي بلد انت عايش فيها. والموضوع دوت هيساعدك انك تقدر تعمل فلوس هناك كويسه، وبالتالي اريحيه انك تمشي في موضوع المعادله وتدفع عادي وتيجي هنا بريطانيا وتحضر الامتحان ولا قدر الله اترفضت تقدم تاني وحاجات من ديت نصيحه الصراحه مهمه، قلت برضو ايه اقولها لكم وربنا يبارك يعني للدكتور اللي هو ايه قال لي عليه. وبرضو يعني نصيحه من اغلب الدكاتره اللي عملوا معايا الفيديو، ان يا جماعه الموضوع دوت عايز عزيمه واصرار كبير، تمام؟ والموضوع مكلف ماديا جدا في الاول، بس برضو في ناس كتير يعني في الجروبات ولا حاجه وبيقعدوا يقولوا سلبيات بس عن بريطانيا ويحاولوا يبينوا ان الدنيا سودة جدا
جدا والدنيا هنا وحشه جدا وكده. فهم لا بيقولوا لا في خير، تمام، يعني ان شاء الله تتعب في الاول ولا حاجه بس في خير. وفي برده لما بتيجي اغلب الدكاتره اساسا ما كانش كلهم بيشتغلوا هنا اكسترا تايم، طبعا الموضوع مرهق جدا بدنيا ونفسيا وحاجات من دي، بس لا في فرص انك كمان تعلي عن المرتب اللي انا قلته دوت، وانك تاخد ارقام اكبر بانك تشتغل اكسترا تايم وايام الاجازات والحاجات ديت، وبالذات الكريسماس ومش عارف ايه. فانت ان شاء الله هتعرف توصل يعني لارقام ماديه كويسه وتكون مستريح ماديا. طبعا بريطانيا مش اللي هي احلى بلد في العالم للدكاتره ولا كده، ولا هي مثلا احلى مرتبات، بس هي مقارنه باغلب الدول العربيه فهي احسن بكتير يعني. وكمان يا جماعه المعادله هنا في بريطانيا، يعني انت ممكن تمشي في الموضوع، طب يا عم ادم انا جيت بعد سنين وبعد ما اخدت الجنسيه البريطانيه حبيت مثلا اروح اشتغل في المانيا، حبيت اروح اشتغل في بلد كمان، المعادله ما شاء الله كمان ماشيه في الدول الاوروبيه، فانت هتعمل حاجه هتفيدك لحياتك كلها، مش هتخسرك يعني خالص ان شاء الله، بس عايزه نفس طويل يا دكتور. وكمان ما تقلقش ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هدخلك في موضوع المعيشه في بريطانيا، وازاي مثلا تقسم الايه المرتب دوت على المعيشه، وهل المعيشه اغلى ولا المرتبات مكافاه ولا مش مكافاه، والحاجات اللي هي الايه اللي هي كله بيفكر فيها ديت طبعا. بس انت لو لسه اول مره تتفرج عليا يا ريت تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو، علشان يا جماعه انا دايما بنزل فيديوهات الصراحه فيها معلومات كويسه تفيد اي حد عايز يجي يعيش في بريطانيا، وتتابعني على حساباتي على السوشيال ميديا. وبرده يا جماعه في نقطه كمان في موضوع النصايح، الدكتور قالها لي انك تقبل باي شغلانه تجيلك، تمام، انك اي شغلانه تجيلك حتى لو في التخصص انت مش عاجبك، مثلا في مدينه مش اللي هي مثلا كنت عايزها قوي ولا حاجه، انك لما تقبل اي اوفر في الاول انت اساسا قبل ما تقبل انت زيرو خبره في بريطانيا، والموضوع صعب انك قبولك شويه. فانت لما تيجي تتقبل وتشتغل هنا في بريطانيا ومعاك معادله بريطانيه وخبره من مستشفيات بريطانيه وانت واحد دلوقتي جامد، هتقدر بعدين تحول ولا تقدم على شغلانه تانية بخبرتك هنا في بريطانيا، والموضوع ان شاء الله يكون احسن لك شويه. في الاول هيكون وحش، ولو انت مش حابب قوي المكان ولا الوظيفه ولا حاجه ولا كده ممكن يكون صعب شويه، بس بعدين انت ان شاء الله هيكون الفرص احسن لك بكتير، اسهل لك بكتير. انت واحد معاه سي في شغل هنا في بريطانيا ومعادله هنا بريطانيه، فانت ان شاء الله تقدر كمان تسابق الناس اللي ايه بيقدموا على فرص تانية وانت تكسب، عشان انت واحد بتقدم من هنا في بريطانيا وتقدم على اللي نفسك فيه، ودوت غالبا اللي بيعملوا اغلب الدكاتره يعني. واخر نصيحه يا جماعه منهم انك تسافر بسرعه، تبدا في الموضوع بسرعه، ما تقعدش تفكر لسنين ووقت طويل جدا وانت اساسا بعيد عن الموضوع، عشان هتلاقي نفسك بتفكر وانت مش بتتقدم اي خطوه. ابدا وقدم مثلا في اختبار اللغه، وابدا قدم في الاختبار وكده، ومع الوقت ان شاء الله هتلاقي نفسك مشيت مراحل كتيره، وهتلاقي نفسك وصلت للموضوع مع انك كنت شايفه مهول وكبير من الاول. فما تقعدش تفكر كتير وابدا واتكل على الله، وان شاء الله يعني هتوصل للي نفسك فيه، وتاكد انك كل تعب او سعي هتعمله ان شاء الله هتلاقي نتيجته في الاخر. في حاجه كمان الدكاتره قالوها لي وهي نقطه صراحه فاجئتني، وانك يا عم مش بتحتاج اي تقدير علشان تقدم هنا في المعادله وعشان تشتغل هنا في بريطانيا، انت كل اللي بيحتاجوه منك انك تكون ناجح لو حتى بدرجه. ده يا عم اصلا قالوا انك مش بتقدم بالترانسكريبت، يعني مش بيطلبوا الترانسكريبت بتاعك، انت بيطلبوا شهاده النجاح بتاعتك. فاللي هو انت لو مش جايب تقدير عالي والحاجات اللي بتخوف ناس ديت ما تقلقش، ان شاء الله الدنيا هتكون تمام، وان شاء الله هتقدر تعادل شهادتك وتيجي وتحصل على وظيفه هنا في بريطانيا، بس محتاجه منك جهد شويه. وبالنسبه كمان انت دلوقتي الحمد لله قدمت مثلا واخدت العرض وهتيجي خلاص هنا تسافر لبريطانيا، لما بتيجي بقى تاني مره هنا لبريطانيا علشان تشتغل بالعقد والاوفر اللي جالك خلاص، انت مش بتحتاج تقدم كشف حساب بنكي، وبينفع تجيب اهلك معاك، ونسبه قبول الفيزا سهله الحمد لله وقويه، علشان انت عندك سبونسر شيب دلوقتي، وشركه ولا المستشفى مثلا هي اللي عامله لك سبونسر شيب، فانت ايه هتيجي مش هتهرب في البلد يعني، فنسبه القبول بتاعتك في الفيزا بتكون اقوى بكتير، واهلك بيجوا معاك والدنيا بتكون احسن بكتير يعني. بس برضو مصاريف الفيزا عليه. في الاخر يا جماعه حبيت انوه على حاجه مهمه جدا، ان كل الارقام والتواريخ يعني المدد الزمنيه والحاجات اللي انا قلتها في الفيديو دوت سواء فلوس ولا اي حاجه هي قابله للتغيير، وممكن تكون متغيره دلوقتي. يعني انا ساعدني في الفيديو دوت دكاتره جم من قبل الكورونا وبعد الكورونا وفي الكورونا نفسها، ففي فترات يعني ممكن تكون اتغيرت وقوانين مثلا اتغيرت ولا حاجه، بس هو دوت الطريق اللي المفروض ايه هتمشي عليه. لكن ممكن حاجات تكون اغلى شويه ترخص شويه ولا حاجه، فاعذروني لو في اي تغيير. وانا بتمنى ان اي دكتور يسمع الفيديو دوت لو شاف نقطه عايز يضيفها على الفيديو دوت او حابب يحكي تجربته يا ريت يكتب تحت في التعليقات علشان يفيد الدكاتره الباقيين برضو، وجزاه الله خيرا يعني. وبرضو في نقطه كمان ان مع بدايه سنه 2024 ان الاختبار بتاع اللي هو بلاب دوت هيتغير من كلمه بلاب ليو كي ام ال اي، لكن هو تغيير اسم بس، لكن يعتبر الطريق كله هيكون واحد نفس اللي قلته، وحتى التقديم برضو هيكون من على نفس موقع النقابه اللي هو بتاع جي ام سي، لكن كل حاجه زي ما هي ما تقلقوش. فعشان كده انا اصريت عادي اعمل الفيديو، لان انت تحتاج بس تغيير الاسم، لكن كل المواقع وكل الحاجات اللي انت مريت عليها هتمر على نفس الطريق يعتبر. ويا ريت تتابعوني هنا على القناه علشان ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات لو في ابديتس جديده، وبرضو قولوا لي تحت في
التعليقات لو عايزيني اعمل فيديوهات عن معادله شهادات تانية زي الصيادله مثلا، لو عايزين نقابل ناس عاملين معادله شهاده الصيدله هنا في بريطانيا او الاسنان او غيره، او حتى هندسه ولا اي حاجه انتوا عايزيني اعمل عنها فيديو المعادله، ممكن اقابلهم وبرضو اجمع من خبراتهم وكل المعلومات واجي اشرح لكم ايه الطريق دوت، واعمل لكم سلسله للمعادلات في الشهاده في هنا بريطانيا. وبرضو لو عندكم اي استفسار سيبوه هنا في التعليقات وبس. ويا ريت يعني يكون الفيديو دوت عجبكم، ما تنسوش طبعا تعملوا لايك للفيديو وتشاركوه مع اصحابكم علشان الفايده تعم يعني، وعشان برضو المجهود بتاعي دوت يوصل لناس كتيره. وان شاء الله استنوني في فيديوهات مفيده اكتر وعن المعيشه هنا في بريطانيا. وبرضو ما تنسوش تتابعوني على حساباتي على السوشيال ميديا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.